عملت بس لفيلم مصور وبتفرجنا على قدرتها على تحريك الاشياء لمجرد ان هي بتبص للحاجه بتحركها، وكمان قدرت ان هي تكسر بيضه لمجرد ان هي تبص لها، وفصلت الصفار عن البياض بمجرد ان بصت لها بس من غير ما تمسك اي حاجه خالص. صبا مساء خير عليك يا جدع، ايه رايك في البرنامج؟ زي الفل، يلا بينا. عارف انت جدع ظاهره التحريك العالي؟ بص الاسم جميل كده، او التحريك عن بعد، الاسم بقى اجمل. هل بقى انت فكرت في يوم من الايام انك وانت قاعد في البيت كده لابس البوكسر والجو حر وكله تلزيق وعايز تجيب حاجه تروح عامل كده جايب الحاجه من غير ما تمد ايديك، يعني من غير ما تتحرك، او من كتر اللي بتعمله فانت لازم تدخل الحمام جري، فدخلت الحمام ما لحقتش تقفل الباب فما تضطرش انك تقوم وتروح، لا هتبص للباب تقفله على طول، او حاجه ظهرت لك في ركن الاوضه كده بتاع فخفت قمت نازل تحت البطانيه فجالك النوم فمضطر تقوم تطفي النور، فليه كل ده وانت على السرير زي ما انت تطفي النور؟ يعني من اخرها هتعمل كل شيء من عن بعد. اكيد كلنا فكرنا في الموضوع ده وكلنا تمنينا ان القدره الخارقه دي تبقى عندنا، ولكن هل القدره دي موجوده فعلا؟ القدره دي بتسمى التحريك العقلي او التحريك بالذهن، وبتبقى تحت دراسه اسمها الباراسايكولوجي او ما وراء علم النفس، وهي القدره على التاثير على العالم المادي وتحريك الاشياء عن بعد او باستخدام قوه العقل، وده طبعا دون اي اتصال مادي بين الشخص اللي هيبتدي يتحرك الحاجات بعقله وبين الحاجه الماديه اللي عايز يعملها. وغير كل الظواهر الماورائيه، الظاهره دي الوحيده اللي ليها نتائج ظاهره. بمعنى لو هنتكلم عن ماورائيات مثلا الجن ما بنشوفوش، حاجات كتيره شبه كده ما بنشوفوش، الواد العبيط اللي بيقعد يقول لك ماسونيه ما بنشوفهاش. انما لما هنيجي نتكلم على الظاهره دي فاحنا لازم نشوفها عشان نعرف ان هي شغاله. بمعنى لازم تشوف حد بيحرك حاجه من غير ما يلمسها عشان تحس ان هي حقيقيه. والتحريك الذهني فكرته استخدمت في اول مره سنه 1890. كان في باحث روسي اسمه الكسندر الكسوف، واللي قال ان القدره على تحريك الاشياء او الاجسام الماديه اللي حوالينا دي بتبقى خوارق طبيعيه، وان اللي بيعملها الارواح الشريره، واغلبيه الناس اصلا ما بيؤمنوش بالظاهره دي، وان مفيش حاجه اسمها تحريك اي حاجه من على بعد، وان دي علوم زيفه او كذب على الدقون. وقامت جت الحكومه الامريكيه وعملت دراسات عن الظاهره دي وظواهر تانية كتير يعني، والدراسات دي كلها اتحطت تحت اسم مشروع الفا. وكتير من العلماء وخصوصا بتوع الفيزياء قالوا ان الظاهره دي ممكن تحصل عادي، وكلامهم كان من الناحيه النظريه بس، غير ان كان في ناس كتير بيقولوا او بيدعوا او ممكن بجد ان هم عندهم القدره دي اصلا، وان في طرق اصلا عشان تطور القدره دي عندك. وحسب راي الاشخاص المختصين في الحاجه دي قالوا ان اولا التامل هو الخطوه الاولى عشان تقدر توصل للقدره دي، عشان بالتامل بتشحن الطاقه الداخليه بتاعتك. والخبراء بيقولوا، معرفش مين الخبراء الصراحه، بيقولوا ان اهم شيء هو التامل الكامل، يعني الدماغ تبقى صافيه تماما من اي افكار فيها. وطبعا ده مش ليا وليك لان احنا في مليون الف حاجه في دماغنا ومش عايزه تخلص. وكمان العمل على تقويه مهارات العقل، وذلك من خلال التعود على التركيز والتفكير في الطاقه الداخليه، وان تخليهم الاتنين ما بيفكروش غير في حاجه واحده بس يعملوها، وده بيدي فرصه ان الطاقه تجري من مجرى واحد بس. وكل ده طبعا محتاج صبر وهدوء ومحاوله كتير جدا. تاني حاجه محتاجينها الانفتاح على التجربه، او يبقى عندك روح المغامره وعايز تجرب. يعني لازم تصدق نفسك، لازم تبقى مؤمن ومصدق 100% او مليون في المية كمان ان الشيء ده حقيقي وتقدر تعمله، وان كده كده التجربة اللي هتعملها دي هتنجح. لانك لو مقتنع ان الشيء اللي هتعمله ده عبط مزيف استهبال كده كده هتفشل. فلازم تحاول انك تركز على ان الفكرة دي او الظاهرة دي او القدرة دي حقيقية 100%، وان في العالم ده مفيش اي مستحيل، وما يبقاش في اي مجال للشك ولا حتى شوية قلق قليلين، لان لو في مجال للشك او قلق حتى فده عامل للفشل. تالت حاجة اتكلموا عنها الاسترخاء، الصبر والهدوء والاسترخاء، دول اهم 3 عوامل متعلقين بالقدرة او بمهارة التحريك عن بعد. لان عقلك مش هيقدر يعمل الشغلانة دي او يعمل الشيء ده او القدرة دي الا لما يكون صافي وقادر ان هو يركز في موضوع واحد. عمالين يعيدوا في نفس الكلام، وكتير جدا بيعتبروا ان اليوجا هي عامل اساسي عشان تتخلص من التوتر والقلق. فقال يا جدع قوم حرك التوتة ويعمل لك شوية يوجا على السل انت هتعمل قدرة خارقة. يعني احنا عندنا
قدرات خارقة محدش يعرف عنها حاجة. وطبعا اليوجا هتساعدك كثيرا جدا في تعزيز قدرات عقلك ايها المعلوق. اخر حاجة اتكلموا عنها التمرين المستمر. والله ما اعرف اخر حاجة ولا لا، بس هي اخر حاجة. من اخرها بيقولوا ان الافكار زيها زي عضلة الجسم، زيها زي اي حاجة بتتمرن عليها عشان تبقى اقوى. فطول ما انت بتمرن التركيز بتاعك او بتمرن عقلك وتعرف تديله امر ان يعمل حاجة واحدة بس، فاكيد هتقدر تأثر على البيئة المحيطة حواليك. وده موضوع ما بيحصلش في يوم وليلة، بيلزموا وقت وتمارين كتير وتوفير طاقة لنفسك عشان قدرة العقل بتاعتك تبقى في احسن حالاتها. وبيقولوا عشان التجربة دي تنجح لازم العقل يكون بحالة كويسة. هم عمالين يعيدوا ويزيدوا انا تعبت، ولا يعاني من اي تشوش او ذبذبات. من اخرها لازم التركيز بتاعك يقدر يوصل ان هو يمسك في امر واحد لمدة 10 دقايق مثلا، ودي كتير جدا على فكرة. بيقول لك لازم في الفترة دي عينك حتى ما ترمش عشان ممكن تفقد التركيز فيها. وبيتقال كمان ان في اشخاص فعلا عملت كده، اللي حرك عود كبريت واللي حرك عقارب الساعة. وبيقولوا ان في ناس تانية بتمسك المعلقة وتبص لها فتتنيها، وفي ناس بتمسك شوكة يعني عادي برضه. وده عن طريق التمرين المستمر. لو تفتكر فيلم ماتريكس كان في بنت بتبص المعلقة التانية وحركات، يعني ممكن نعملها في اكس ونريح دماغنا يعني. ومن اشهر الناس اللي عملت التجارب دي كانت الروسية نينا كولاجينا. بس اسمها حلو جدا، نينا كولاجينا. تعالى نلعب مع بعضينا. والبنت طلعت بتحب ميسي فقالت لي لازم تيجي تلعب في سيرتي يا قليل الادب. وتعتبر نينا من اشهر الاشخاص اللي بيمتلكون القدرة على تحريك الاشياء عن بعد. وفعلا سنة 1960 عملت بس لفيلم مصور وبتفرجنا على قدرتها على تحريك الاشياء لمجرد ان هي بتبص للحاجة بتحركها. وكمان قدرت ان هي تكسر بيضة لمجرد ان هي تبص لها، وفصلت الصفار عن البياض بمجرد ان بصت لها بس، من غير ما تمسك اي حاجة خالص. غير ان الست دي كانت ست بيت يعني، مش شغالة شيء معين. واكتشفت بالصدفة انها قادرة تعمل الظاهرة دي او القدرة دي. طبعا انا دورت مرتين بس على الفيلم ده ما لقيتوش، ريحت دماغي وما جبتوش، لان انت عارف ان انا ما بحبش احط حاجات زي دي في الفيديوهات. بس الموضوع ده عمل ضجة كبيرة جدا. علماء وباحثين نفسيين وليلة بقى بدأوا يدوروا على الظاهرة دي ويبحثوا وراها اكتر واكتر. ومن الناس اللي عملوا ضجة برضو زي نينا كده شاب اسمه خوان من اصل كوبي. ده شاب كان شغال في مستودع هدايا في ميامي، واكتشف صدفة ان هو بيملك القدرة الخارقة دي. كان بيقدر يحرك الكوبايات في مستودع الهدايا ويرفعها فوق كده من على الرفوف، بيشيلها من على الرفوف ويرفعها فوق، وبعد كده تروح نازلة متكسرة على الارض. كل ده وهو قاعد على كرسي ورا مكتبه، ولا بيلمس حاجة ولا بيقوم من مكانه. والموضوع ده شد اهتمام او شد انتباه واحد اسمه ويليام رول. ده مدير مؤسسة البحوث الفيزيائية في ولاية كارولينا الشمالية، معرفش بقولها صح ولا لا. والذي صرح بان هذه القدرة روح شريرة غير مرئية بتسكن الشخص نفسه او بتلبس او بتمس الشخص نفسه، فبتخليه قادر على تحريك الحاجات من على بعد بمجرد ان يبص لها بس. وفي واحد كمان اتشهر بالقدرة الخارقة دي كان اسمه يوري كلير. ده اتشهر في الربع الاخير من القرن العشرين او ظهر في الفترة دي، بس برضو الموضوع فضل موضوع مشكوك فيه وبقى عامل اثارة جدل كبيرة جدا في الاوساط العلمية عموما. والظاهرة دي برضو بيسموها السايكوكينيسيس، ومعناها قدرة التأثير على الاحداث المادية. وهي هي يعني لازم اي فزلكة وخلاص، او القدرة على تحريك المادة هي برضو اي فزلكة وخلاص. والمصطلح ده ابتكره العالم مايكل سالبرون كان سنة 1982. طبعا اي فزلكة عشان يقول لك انا اللي اخترعت الاسم وخلاص. هو بقى اخترع الاسم ده ليه؟ لانه شاف ولدين، واحد اسمه مايكل ادوارد وواحد اسمه ستيف شو، والاتنين كانوا بيحركوا كل حاجة بمجرد النظر وحركات اكشن بقى. بس بعد سنة واحدة بس الولدين اعترفوا ان هم كانوا بيعملوا حيلة وبتاع يعني، ولا يمتلكان اي قدرة خارقة يا سيدي. بس المصطلح فضل مكافح شوية كده ان هو يفضل موجود على الساحة. واصل المصطلح ده جاي من اللغة الاغريقية اصلا، ولو خدت بالك اي حد بيتفزلك في اي مش عارف ايه يجيب لك من اللغة الاغريقية، ما انا مش فاهم دماغهم. والمصطلح يعني الحركة بتأثير الدماغ، يا فزلكة امي انا. ومعظم الدوائر العلمية بتختصر المصطلح ببيكي. عادي ماشي لو هختصر حاجة تمام، انما اختراع اسم على اسم عشان معنى الاسم هو نفس الاسم، طب ايه بقى تعبت. انما العلماء بقى اللي مأمنين ان القدرة دي فعلا موجودة او الظاهرة دي موجودة فعلا، بيقولوا ان كل شخص في العالم او كل شخص عموما ان عقله بيطلع موجات كهرومغناطيسية على شكل طاقة، وان الكميات دي بتبقى بسيطة. بس في بعض الحالات او بعض الاشخاص والسبب غير معروف بيطلعوا موجات كبيرة جدا من الطاقة دي. يعني الشخص منهم يقدر يركز الطاقة دي في حاجة معينة، فطبيعي انه هيقدر يتحكم فيها ويقدر يحركها. ورغم ان العلماء ارتاحوا للتفسير ده، الا ان الظاهرة دي فضلت برضو من اكتر الظواهر الباراسايكولوجي غامضة كده وعليها هالة غموض. وفي فرق من العلماء كتير اهتموا بالظاهرة دي وعملوا سلاسل من التجارب
لمجرد ان هم عايزين يتحققوا ان الظاهرة دي حقيقية. وفعلا لو دخلت ارشيف العلماء دول والسجلات العلمية عموما هتلاقي فيها عدد كبير جدا قدروا يعملوا الظاهرة دي وان هم يحركوا الحاجات عن بعد دون اي مؤثرات خارجية. ومن اكتر الناس اللي اتشهرت بتطبيقهم للظاهرة او القدرة دي برضو هم رهبان التبت. ودول رهبان بيعيشوا في اقصى شمال الصين وبينتموا للمذهب اللامي في الديانة البوذية. مع العلم اللي انا مقتنع بتركيز العقل في المنطقة دي بالاخص او في الناس الصينيين اللي هم بتوع المعابد، وبتكلم عنهم كتير في فيديوهات مع ديبو، لان فعلا في دراسة للموضوع ده كده قريتها جامدة جدا يعني. بس هتتعمل فيديو على قناة مع ديبو، خلينا نرجع تاني. لان العبادة دي بتعتمد اصلا على تدريب العقل، لان هو من اساسياتهم ان تدريب العقل يودي لسمو الروح. لو تفتكر اما حكيت لكم على الراجل اللي دفن نفسه لمدة مش عارف كام شهر وطلع برضو جسمه زي ما هو، اعتبروه من الحاجات كده. عندهم حاجات كده بيعملوها يعني ما نتكلم فيها بعدين. ومن كتر التدريبات العقلية اللي بيعملوها قوة العقل بتزيد طبعا، وبالتالي هم اشتهروا ان عندهم قدرة خارقة بيحركوا بيها اي حاجة من على بعد. وكمان وده عن تجربة وانا متأكد منه شوية ان هم بيقدروا يقفوا فوق الارض بكام سنتي كده ويمشوا كمان، حتى في الافلام بس بيأفوروا شوية ان هم بيخلوهم يمشوا على المية. وده بسبب ان هم متفوقين في القدرات العقلية بتاعتهم بسبب تدريبهم لعقلهم. وفعلا مجموعة من العلماء بدأوا يقيسوا موجات العقل، الموجات اللي بتطلع اللي قلنا عليها، لكم راهب من رهبان التبت. والرهبان دول استمرت عبادتهم لأكتر من نص قرن يعني. وفعلا العلماء اندهشوا من اللي شافوه، حددوا ان في موجات عقلية ليهم بتوصل من الصين عندهم، من شمال الصين لحد استراليا. وكمان رهبان التبت مشهورين بان هم بيقدروا يعملوا تحكم كامل للاشخاص، اي حد في مجال الطاقة اللي بتطلع من عقلهم بيقدروا يتحكموا فيه. وبيقولوا كمان ان هم يقدروا على حدود الطاقة اللي طالع من عقلهم، ان الاشخاص اللي موجودين في الحدود دي يقدروا يتكلموا على لسانهم ويحركوهم كمان، يتحركوا مكانهم. وفي حتة زيادة عن اللزوم شوية يعني، ان بيقولوا كمان يقدروا يتحكموا في تفكيره وعقله. بس هم ما بيعملوش ده، هم بيقولوا كده بقى، بيقولوا احنا ما بنعملش ده الا في حالة الدفاع عن النفس، لانهم بيعتبروا ان هم يتحكموا في شخص بقدراتهم ده منافي او ضد عقيدتهم الدينية. وبيتقال ان من التجارب اللي بتساعد انك تقدر تطبق الظاهرة دي او القدرة دي هي انك تجيب حوض مية وتحط كام نقطة زيت، عشان طبعا الزيت اخف من المية فهيبقى فوق وسهل التحريك. وتبدأ تتخيل ان انت والزيت واحد، يعني انت علم مزيت وتحاول تتحرك يا مزيت لحد اما الزيت يتحرك. ومش عايز بكرة الاقي فيديوهات ولا صور لرجالة العصابة وبنات العصابة قاعدين فاتحين لك حوض حمام وعمالين يبصوا للزيت، بالله عليكم. ومن التجارب ايضا، والتجربة دي مشهورة ومعظمنا عارفها، ان بتجيب شمعة تكون شغالة منورة يعني في اوضة وتقفل البابان وتقفل الشبابيك عشان ما يبقاش في اي مصدر هواء، وتبدأ تتنح في النار او اللهب بتاع الشمعة. ولازم تكون بكامل تركيزك لحد ما تحول دي من عندي. وبتبدأ توجه الطاقة اللي جواك مع قدرتك الذهنية للهب اللي قدامك، وتبتدي تحس ان انت بتحرك اللهب ده فعلا. ومع كل التركيز ده لو اتعمل صح هتلاقي لهب عمال يتحرك، مش ابو لهب عمال، لا انا اسف، فهتلاقي اللهب ده بيتحرك. هو طبيعي ان معظم الناس مش هتآمن بالقدرة الغريبة دي، لان في ناس عقلها مش هيستوعب شيء زي ده. بس فعلا الكون يا جدع مليان بظواهر غريبة، بحاجات غريبة جدا عقلنا ما يستوعبهاش، وعقلنا لسه ما سمعش عنها عشان اصلا يستوعبها. غير ان في ملايين الحاجات ملهاش تفسير اصلا. وفي فيلم كمان بيتكلم عن الظاهرة دي، الفيلم من رواية للزعيم ستيفن كينج اللي انا بعشقه الصراحة، والرواية اسمها كاري، والصراحة انا ما قريتهاش خالص، بس حط في حسبانك ان دي اتحطت في القائمة عندي وهقراها. والفيلم بيتكلم عن تلميذة خجولة جدا وعندها قدرة ان هي بتحرك الاشياء عن بعد، وبسبب المقالب الكتيرة اللي اصحابها بيعملوها في المدرسة البنت طلعت القدرة الخارقة دي عليهم. وبعد ما عرفت ملخص الرواية فهي اتشالت من القائمة ومش هقراها. قول لي بقى يا جدع، انت مصدق ان القدرة دي موجودة ولا لا؟ وهل صادفت حد هو بيعمل القدرة دي من غير ما ياخد باله، او انت حصلت معاك صدفة من غير ما تاخد بالك وانت مركز في حاجة؟ وهل فعلا احنا نقدر نركز تركيز كامل متكامل في شيء واحد؟ ادينا لايك وادينا كومنت، قول رأيك في الحلقة، رأيك في شغل فرح، رأيك في البرنامج الجديد. تقعدش تقول لي المدة قصيرة، احنا مش في قناة مع الديب، لم نفسك. انا سخنت ليه كده؟ مع الجحيم يا حبيبي، مع الجحيم يا بابا. احب اقول لكم الله يبارك لكم، خد بوسه.